الشعر. شعره ماشي مجبود، شعر. كون جات عليا ننساه ونرتاح ونقول بركة العمر اللي راح. Alors السلام عليكم البنات ومرحبا بكم في live جديد، دائما مع الجزائر العاصمه. سمحوا لي البارح ما درتلكمش live parce que كنت ميته la grippe، واليوم كي ريحت شوية راني جيتكم بال الكراكو العاصمي وبخيط الروح، يعني هاد الخيط الروح هذا من ذهب، من ذهب الخالص، ورانا باللباس التقليدي تاعنا العاصمي الجزائري اللي نعتزو به من الجزائر العاصمة، من قهوة شرقي مول العائلة. نحييكم من boutique L'Impératrice في الطابق الأرضي، محل رقم 14. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. بغيت نطلع لكم هذا الطلة باللباس التقليدي، بالكراكو والسروال المدور وخيط الروح bien sûr. Voilà، ان شاء الله تكون عجبتكم هذا الطله. Alors البنات، هذا الكراكو اللي راني لابسه تاع traditionnel، واكدت على اني نلبس حاجة traditionnelle، حاجة اللي تبين les traditions algériennes تاعنا كيما راكم تشوفوا. يعني بالسروال المدور. ونشوفوا العارضة اللي راها معانا حبيبتي كامي، راها لابست لكم ثاني كراكو royal. البنات اللي خليكم بارطاجونا live وشاركونا في كل الصفحات. نذكروا برك وين رانا ضياف عندكم في الجزائر العاصمة، في قهوة شرقي في المول العائلة طابق الأرضي، المحل رقم 14 اللي يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. نذكروا باللي هاد الموديلات موديلات location. طلعونا live البنات الله يخليكم. ما تمداري ندير شوفوا لي برك les vues جماعة، parce que انا هنا عندي راه bloqué. غير هذا location، الاخرين كاع للبيع. حطيه هنايا وصاي. قول لهم الاخرين كاع غير هذا location، الاخرين كاع للبيع. Alors les filles كيما قلت لكم راني نطلع لكم بالكراكو العاصمي. هذا راه location البنات، و bien sûr زينا بخيط الروح الجزائري. كما تعرفوا حكاية خيط الروح، يعني اللي تكون فيها ثلاث دمعات هي للمراة المتزوجة bien sûr، واللي تكون فيها دمعه واحدة للعويتقه هكا للعواتق، voilà للعازبه. Alors البنات بارطاجونا ال live وزهونا ال live بال partage. قلت لكم مادامني في الجزائر العاصمة بغيت نطلع لكم باللباس التقليدي العاصمي اللي هو الكراكو. Voilà، ونخليكم مع العارضة باش تشوفوا الموديل الثاني. هذا location البنات، هذا فقط للكراء. Alors deuxième modèle تاع الكراكو تاع boutique L'Impératrice. شوفوه والله كيفاش داير. لاطخي ديالو شحال شوفوا. شوفوا شحال مشارجي كامل. هذا غير الكرا bien sûr، و même les accessoires ديالو يجوا معاه، les accessoires ديالو وخيط الروح. هذا غير location boutique L'Impératrice. شوفوا شحال مشارجي من الطخين ديالو. تحبوا تلبسوها، تحبوا تنحوها ولا ديروها برنوس ثاني تجي بزاف شابه. Top وين هادية في الغاية، la location غير في الغاية. نديرها l'adresse. La La location غير في الغاية، كي تهبطوا من la gare تاع ال train، في بوتيك في الحرمين، premier étage، اسمه boutique l'impératrice، تلقاو فيه كامل les modèles تاع. هبط لك le boucle. صار normal شوفي. Normal، شوفي هاي ولات la connexion. هاي ولات. Normal، شوفي كيف غادي تشوفي. كل عام وانتم بخير. وين قلت لكم هذا للكرا هو و les accessoires ديالو. شوفوا les accessoires ديالو شحال شابين، هو وخيط الروح تاني وهادوما. Voilà. Votre adresse s'il vous plaît. Bon، قلت لك جايين la location نديروها في الغاية برك، غير في الغايه، جاي في الحرمين، طلعي premier étage، سقسي على boutique l'impératrice، يوصلوك حتى لعندها وعندها كلش. هذا déjà فيه les couleurs، هذا الكراكو فيه les couleurs، ونعاود نوريه لكم باش تشوفوا شحال مخدوم. شوفوا شحال مخدوم. وهذه تحبوا تزيدوها، تحبوا تنحوها، ولا تحبوا ديروها برنوس ثاني تجي شابه. قولي لهم بيوم كيما تحبوا، bien sûr. قلت لهم بلي les couleurs فيه والسروال bien sûr كيما يحبوا هما. مديت لهم la boutique تاع الغاية تاع la location. قلت لكم la boutique تاع location في الغاية في الحرمين، تطلعي premier étage، كاين الاخر. ودوكا هاد ال live ماشي غير تاع la location، دوك تجي سليمة توريكم واش كاين في la vente bien sûr، اللي هي في قهوة شرقي. دوك تفهموا تتفهمكم. نعاود نوريكم بوك la traîne، تشوفوها شحال معمره وكبيره. شوفوا شحال معمر. Voilà، نخليكم دوكا مع سليمة توريكم واش كاين في la vente. اصبروا شوية تجي سليمة، نقراو شوية les commentaires. ربي يبارك، الله يبارك. Bon c'est bon. شحال تكره les prix؟ تدخل ال boutique l'impératrice تسقسي على les prix، ما نقدرش نمد لك les prix هنا في ال live. الله يبارك. هيا اختي هيا. هاي جات سليمة توريكم واش كاين في la vente. ضيف ربي عليكم في نهاية السنة على سنتكم. اللي عنده اي question يسقسيني في les commentaires. انا عندي. خيتك كي زينة كي زينة والزهرة ما كاينش. كاش question قولوا لي في les commentaires، تحبوا نزيدوا لكم شي حاجة قولوا لي. شحال تكرو؟ شوفوا mademoiselle les prix تعيشي تسقسيها هي boutique l'impératrice، تبعث لك les prix كامل واش كاين. De toute façon ما تكريش غالي وتكري des prix raisonnables. وزيدوا نشوفوا واش كاين. قولي شحال الساعة من فضلكم. Les prix تعيشي للكراء ماشي للبيع. اسمها سقسي في la page، بعتي لها اسمها location l'impératrice، تريبوندي لك على les prix، تريبوندي على les prix. Voilà. Très bien خير. اللي عنده question يبعث لي هنايا في les commentaires، راني نقرا les commentaires. تحية مرحبا من ناس وهران باهية. تحية ناس وهران نهاية الأسبوع. نعم c'est bon. Alors شوفونا البنات الموديل الثاني. بارطاجونا ال live البنات، راكم راكدين اليوم. مانيش نشوف لي فيهم بلوكين. شوفونا البنات هذا الموديل تكشيطه في ال rose fuchsia مخدومة بالحجره الحرة، الشعرة الحرة ثاني، ال couleur تاعها روعه. الموديل ثاني شباب، toujours من boutique l'impératrice متواجد بالجزائر العاصمة. ورانا في الجزائر العاصمة، رانا في قهوة شرقي في مول العائلة. في الطابق الارضي، المحل رقم 14 اللي يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولايه. هذا الموديل للبيع، très bien. هذا الموديل للبيع، شوفوا شحال شباب البنات. رايسات، وين راكم؟ يبغوا اللون الفوشيا، وين راكم؟ مانيش عارفه علاش مانيش نشوف les vues، ما فهمتش. انا ندبرس كي ما تكونش كاينه connexion. ما باش نداري connectو حمبوك، باش نداري connectو، باش نداري نكون كي sûr ما bloqué وما كاش. شحال راه واصل عندي البنات؟ مانيش نشوف تعليق تاعكم يطلعوا، واش راه صاري؟ واش راه صاري؟ مانيش نشوف تعليق راهم يطلعوا، بالك راهم مسينيالي ولا. دخلي عندي، دخلي ولا عطيني الايفون ديالك نخدم به. شوفي ما كاش les commentaires، المهم يطلعوا لي les commentaires. شحال كيتقارعي si دايما راهم يديرو j'adore. ماش طالع ال live، ماش طالع، ماش طالع. شوفي كايس بانكاليزي، شوفي ما كاش les commentaires، المهم يطلعوا لي. connexion. ها راح نبارطاجي لك يا سيدي، راني بارطاجيت لك. قلت لي شوفي واش طالع ال live، واش طالع. شوفي كايس بانكاليزي. copier copier.